سلام سلام نايسنا زين خلو تخاتلتي يوتيوب channel كمين لهم كمي تخانو كمين نبزا ساعات زيادة بصحكم أنا سلامية إجزابير مسكن سلام كتخانو ناي كل جزء تمنيت أيو لاف channelي حدش تتموت أزلهم لايك سبسكرايب مقر بيتسو كنيهم بيتسو صانكم دما هنقرنكم هناس أي خانة رئيتهم أي فلين ناولكية لما عندي دما بفليبيلا فيديو حمز يلكم الله ناي لما عندي فيديونا دما كم تقول لي زي حزي زمت أخو زمت فيديو حزلكم مت قالكم مالتيو السدما بزعوا مجد حفتنا مالتيو مجد حفتنا استزاروتو زروا حزلكم مت يزلخو أو زي دما نشتري إيتا كبينا لفتا فيديو خبلكم مو كاو حاورنا خاك رئيتو خنهبينا مالتيو سنايس أنحيت لفتا فيديو الله تحبس وانا قال لي استاجن في يا اوكي نورمال جمر انا نغرتك وانت حفتي كنغرتي انا سجمر كم مجمريا مالت لو خمس برا قال خي مسلكم مجمريا احواتي قالوا لي متزاير مسكين اوريال تفلتي اخبارك اللي ركي بزحت احوات اللون انا كن حبزني الى بعلي افي وطير اتخو نغري بلين فردكي اذا كل اصل حسكي سعيت حجه كله لمن تاي لي تحجزي لن بعلن تنفي مساتي نوزي انا لا فردكي يا اخي تعبتي لنا بحصير تعبتي كل اصل سي اصل خير يحجزك ياخذ خلل من تاي تعبيده إذا فيديو سمعهم قاك تخونو تسبا يقبر إذا فيديو دي ما بزعبا موجود حافتنا يا موجود حافتنا موجود مالت تفلطوا تخونيهم بزحالفة كابي كل تصومن يخون بيانستي لقات أما كنا تاتقا نوح لقرا تخونا جن لاب محاورة ومياوي دما لاب تملكت لاب سبب حقن قد ما تصومن ثلاثة صومن كابي يخونيو نمزح سباز زحزنة زدنجزة أحنت قال نستيتي ويدما أما ننيو سوق وزح زيت منو ينقر زيت دوليو نقر أحنت قال نستيتي بخرت واقعة زبل دنس إلى محاورة وميديا مستزرقحة بتعمي بزح سب حزينو بزح سب دما تجعنقو أو حنت قال نستيتي كنت تأكل كانه دم بخارة أسفل لي أكلاتها بمقايلون بزح سب لدنجزة سوينا زي دما الواقعة خامات قراوي سدتنيا مخانو فري لويلة نيرو بتاع حماق الخانة سمعت بزح سو تسمعوه صنحي لون بعلى دم وصيا نيرا كم زي زقاطما مالتي زي تفلطوا ينبر نتفلطوا دا فلكم قد تخونيكمنا لما انت بستزاروتو او لاي فوص يا دما افس سوجت مجمرا استزاروتو حجزني انا حجز يدلي انلو الى تزاريبا نيرا حاجز مالت تاي مالت أنا من مكردنا يكالنيو نايزنا لما عنتي الصباح بتعمي دنسوي لنا مالتيو مالتي لسبك قبل الكخلو كنت تمسكنو إجزابي هري هبلي كنت تولسي أنا كأي تصبح بوي ماتش مالتينا أساسا زولت فيديو أنا سي كحجز سوسي كحجزك يدل أيو أنا سدلي بنات تحسس كم زنات التعزق وانس أنا سنو حجز دليتني يا خون كنيرة أخل جنزة أخل حجازي نيرن يو حواتينا تحجزي سيكون كوي لماليو سو دفع في إنيو أو إني لما حوري من سو دفع في يو إني لم كم عينتي أنا تسمعني ونكم ويانا زين في مسات ودما زين فلت أساتين وزينا لميدا وزيت حجازي خندز توقع خيلا نبي أنا سي أي موز أخويا وبسمع مريم أنا علي أنا حافيرنا كمان نيجي نجر كاسب سكند صب الجوار الكا خند صب صب سزار ولا لك صب كت حسوا ولا لك تمالح ما نيركا لو ما زي أو صب كتصح لك أنا تمالي هو تلزق وصوت حدا اللون ديم موزحتيو أو زح ساعة لقات أمينا أو زحالفة رينا ينخونا سوشيال ميديا وزيا قال قالوا لا حجزتها أو نقول قالوا لا لايف وزيا وانت حجزها ونيا بتحسون أنت حجز ولا خن زي تقولوا يفات زي تجارة ببقى في سوي الزارة وزنارة كنا أخل جنزة كم تتحجزت يا
ኣብዚ ናይ ላይፍ ዝመሓላለፍ ነይሩ ማለት እዩ ብዙሓት ሰባት እውን ኣጋጣሚ ቪድዮ ሰሪሕና ኣለና ኣነ ኣጋጣሚ ኳ ይስራሕኩሉ ግን ከምቲ ገንዘብ ሰዓት ዝተኸታተል ነራ ገንዘብ ከም ሓገዘት እያ ተዛሪባና ሎማዓንቲ ግምጥል ኢላ ከዓ ኣነሲ እሳተን ውፅእ ኢለና ንእገን እምበይ ክወፅእ ሲየምብሎ ሓግዘኒ እንታይ ማለት ድዩ ሓግዘኒ ማለት ኩል ሓደ ሰብ ቪድዮ ባዕላ ሰሪሓ እያ ኣነ ሓገዝ የድልየኒ ኣሎ ኢላ እያ ሓግዝኒ ብዝኻልኩም ጎይ መጠንሲ ሓግዝኒ ኢላ እያ ሓግዘኒ ማለት ከዓ ገንዘብ ዘለዎ ብገንዘብ ገንዘብ ዘይብሉ ከዓ ድምፂ ክኾና ብሓሳብ ክሕግዛ ማለት ይኾነ ድዩ ኣነ መቸም እንድዕ ልወልኩም በሉ ክልኢኹም ማለት ኢና ብጣዕሚ የተገሪመ ከምዚ ኢላ ብምዝራብ ማለት ካብ ደሞ ካልኣይ ነገር ሓደ ሰብ ፌመስ እንድሕር ክኸውን ደሊ በቃ ግዴታ ለሰብ ከፀልም ሰብ ከፃረፍ ለሰብ ከናእስ ኣለዎ እናስ ኣልገልፅ ቪድዮ እውን ሓንቲ ሒዘልኩም መፅየ ዘለኹ ኣብ ጓል ኣሉላ ዝግበር ዘሎ ኣንሕና ሰባት እንድና ካብ ማንኛው ሰባት ክንጋገን ንኽእል ኢና ካብ ማንኛው ሰባት ከዓ ሰባት ኢና ማንኛው ዝገብሮ ነገርና ንገብርና እዚ ሓንቲ ቪድዮ ከዓ ካብ ሕፍር ለበለትኒ ማለተይ ከም ሰባት መጠንሲ ኣንሕና ናናጋ ህይወትና ስታይ ምዃነ ስለለይ ንፈልጥ ብኻልእ ሰባት ምውር እዛይ ገለ ብጣዕሚ ያቸገርና ዊንታና ምስ ዊንታ መሓዝቶ ወይ ድማ ናይ ዊንታ ደገፍቲ ኮይነን ንጓል ኣሉላ ዝብላ ዝነበራ ቪድዮ ከቕርበልኩም እዮሞ ሓቢርኩም ስመው ኢኹም እታ ቪድዮ بچنقات سترس فقير خص ጭራሽ ምሳና ክትዋዳደር ጭራሽ احنا እኮ ፍትሒና ኮይና ነበር ትሪይ ለህ ደስ ገዛዚ ትሪይ ለህ ዚ بقرشنا دعرب سرحنا هنا نحن بايت وين شرمطنا أممنا نحن نبلع بأي نبلع بس يا كتامي نبلع بأي نبلع يوزي بس نبلع بأي ها وين سمعنا لك نقرتي على حدا فلسي ناس امرنا عوتش لكو تبتنومي لا نيرايا لين عشتي قدم ما بلا تحليفها جماعه رد نيرا مريم وانت عارفين انت هبي لا نقولك حدث يدردي غني انا ملو الفوطمات مسحال نزلو مسحال ملو الفوطمات انا يموني انا لخون اقول عنير لا يلدلي نسي لوس فيديو اندالها ايلا نفسها حزانه سليخه ترس عين بعين ريني قد تقرا وايو سلا تقرا يلحلا بزياقه تقرا وايو مجهاني انا كنا نقرأ كنا تعال فوطمات لو نخ عاد يتفلتي تاجا دلاقي الموسيقى لا خلي عاد تخص سداب حسوات قالوا اي شكرا قد يما ساسلوا يوم كل يوم حدا عينه يوم كل يوم ملكو امس يما ساسلوا يوم اي قفافعي مريم اي قفافعي اخذت قد قفي عوات اخوينا يو قفي وي جود ماثيو حزن أنت تسمعنا للخو؟ حد زينة حزن ما ندرى في حق رخون مريم من يبلغ لخو برهان أناوي تسقع من الدنخي مريم من يبلغ لخو أنا بمريم قلت ليلة مريم من كوي لك لخو أنا كدرت لي في أكوي أنا خلكو خما خد حبي أكوي كم كل واقع أنا كفيت لفت أنا كمان نقول مسؤول لما نقول تمسك أكو في قافة أي خليها أنا ينو about say بحق أن نتأيب بقر شيء جز أني حلو القسم ما نمسل بكوري لا أيدارد never ever كبر زخ أي مزمر كبر أي مزمر بهالنجار كبر اللي بهالنجار أنا لف قرابة شيء خاص دن اللي خير إتا فيديو سمعهم قات خانيكم ناوي يقول ألولا لو انشاف يونيرو كلن بزع قال ألولا ين لزارة وزلا قال ألولا بحق كتري أخلخا عو تحديقة وش تصريو عو تحديقة مالتي عو تلواندي كم تنكحتي قرة لوايو إذا نجار زي كعا بلزقتني العينتو نجارينا بلزقتني ويدما أنحنا كتبلت الناس بالليل كانوا بملك عواراديرا وبقومات وي بينات حساسة أما واراديرا لخوخونا يخلانين كندزي من ناس كوين لحادثة كوين خندزي كتر ناس يبل كانيخا سبيو
ليجا سبيلنيو لو من سب أدمي أفت تلا نجان جوستي نرى عيد ما يهاونا مقناي كلنا مرأي مقناي ندو داون لمقوار سات جن سلمتينا نقايا كوترين ما أنحنا أحادث محورة مداك نتفكر له فلوت يسمعنا يبقى هم عنا يوصل يبقى ليجا جمالة هيفني هذا الشيء أفتل على لأنه راس بزعوا فيديو شهر مقبار بزعوا لحد ود شهر كامل ولا الفيديو اللي على نيرنا إنه كم حنت قال نستيتي متن شري لا يبلتن حدك زاوية ناس يوم زفلتوا الساتنسي بخامة كم زي اللي انت زاربين سلام انت إلى أدون مقبار نعمل اللي متصرف لمن الناس دي أنا طعم يقاربني ولا تجارات لكن كم سجى لبس متن ودم كم قال نسيت متن بوشتي كم خراين يروان كم عداين يروان قال على عيني الزجاج أيون زين جرزي أجبرني بجراشو مخنياتو لنا قال كبرخي مسخ زي خد نجاريو لنا كان قول حق سكاي كوني لنا كان قول حزنا كرجر أي تسرحي كي كمان سوشيال ميديا تنات أفيت متن كوينكي كبرك حالي حنت قال نستيت خعة مع رجع كبرايو كبرك اللي أخل خايو أو الخون يخون نقدر تخبر لخبرن لحسرن حادك زابهر كخاو كنا أبتحتي زابهر لحنت قال نستيتي كبرنا محلي قديت أيو كتجاجي خلا حاسة قديت أيك مغركة كحاميكا كصرفكا أم حورا ميلاو خلكا ما تشم زقارات زي بوازع تدورو سؤال بهلا يكوني ناقانو هو أم انتينا خنو الدقن أندعي بتلي وينتا مالتي وينتا العرسة حنت كم زن كم ز حسرنا تأشو مني بلل حسرنا تقمت حدارني حسر يا خوينا للا كنت زي بلو خلط عنا يقورا ناقانو قورا فيديو خاتن تزرقحو اللي قبلته لين أسوشيال ميديا شركة يقبروا مو بحفري ودمو متيخن كي تسئنا دامبر لسه بداو من مقار رئينا لنا أكبلي دلنا لما عنتي هاتو قطوي نيرمتشم زي بس الفيديونا فاتيهم قلت خانو تسفى يقبر بخل نقر بتعم تزنقي عليا مالتي بحالي قصي صبغي تسمعني ولا مسرفين ولا أنا متشت صبغي تسمعني كاين جن زي لقرا زلخو فيديو كلاتنا أقدمه بزح جيزة كده ما نيجي ونقر مقبار ناسي وإذا ما مزرع ناس أنت كن صريح كم زلنا أنت كن قبر كم زلنا كنا استوعب لنا بزل فيديو صريح نيرينا أوزيلو للدل خاعة حدث كن مكح كم زي بلنا كاو خاع بزحالة في جيجانا خاعة تملسنا كن غحر قلت جيزة مزرع حسرة مخانو صبق كم زي يمص نانا كنت هي قد مكا خاصة لي تفلت من يوم نجر حم قلب بلا نجر لي مزرع بزولية لأمثل لكم زر لهنا لما أنتي تحسي زي أتمثل نيرة بخالي فيديوهات هذه معلتهاش خالي فيديو شاد مسأكم سلام وصلنا ينالك في الليكم يا سلام لايك سابسكرايب شير بمقار كعب بيتسوكونيكم التواوعني استقوروا لي دقاف كعب تميزة مسكنكم سلام